لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احتل الحجاج بن يوسف الثقفي مكانة متميزة بين أعلام الإسلام، ويندر أن تقرأ كتابا في التاريخ أو الأدب ليس فيه ذكر للحجاج الذي خرج من سواد الناس إلى الصدارة بين الرجال وصانعي التاريخ بملكاته الفردية ومواهبه الفذة في القيادة والإدارة. وعلى قدر شهرة الحجاج كانت شهرة ما نسب إليه من مظالم، حتى عده كثير من المؤرخين صورة مجسمة للظلم ومثالا بالغا للطغيان، وأصبح ذكر اسمه يستدعي في الحال معاني الظلم والاستبداد. وضاعت أعمال الحجاج الجليلة بين ركام الروايات التي تروي مفاسده وتعطشه للدماء وإسرافه في انتهاكها، وأضافت بعض الأدبيات التاريخية إلى حياته ما لم يحدث، حتى صار شخصية أسطورية بعيدة كل البعد عن الحقيقة والواقع. وقليل من المؤرخين من أنصف الحجاج ورد له ما يستحق من تقدير. وإذا كان الجانب المظلم قد طغى على صورة الحجاج، فإننا سنحاول إبراز الجانب الآخر المشرق في حياته والمؤثر في تاريخ المسلمين، حتى تستبين شخصية الحجاج بحلوها ومرها وخيرها وشرها. في الطائف كان مولد الحجاج بن يوسف الثقفي في سنة 41 للهجرة، الموافق ل 661 ميلادية، ونشأ بين أسرة كريمة من بيوت ثقيف، وكان أبوه رجلا تقيا على جانب من العلم والفضل، وقضى معظم حياته في الطائف يعلم أبناءها القرآن الكريم دون أن يتخذ ذلك حرفة أو يأخذ عليه أجرا. حفظ الحجاج القرآن على يد أبيه، ثم تردد على حلقات أئمة العلم من الصحابة والتابعين مثل عبد الله بن عباس وأنس بن مالك وسعيد بن المسيب وغيرهم، ثم اشتغل وهو في بداية حياته بتعليم الصبيان، شأنه في ذلك شأن أبيه. وكان للنشأة الحجاج في الطائف أثر بالغ في فصاحته، حيث كان على اتصال بقبيلة هذيل أفصح العرب، فشب خطيبا حتى قال عنه أبو عمرو بن العلاء: ما رأيت أفصح من الحسن البصري ومن الحجاج، وتشهد خطبه بمقدرة فائقة في البلاغة والبيان. لفت الحجاج أنظار الخليفة عبد الملك بن مروان، ورأى فيه شدة وحزما وقدرة وكفاءة، وكان في حاجة إليه حتى ينهي الصراع الدائر بينه وبين مروان بن الحكم بالخلافة، فنجح في استعادة مصر من قبضة ابن الزبير، ثم توفي تاركا لابنه عبد الملك استكمال المهمة، فانتزع العراق، ولم يبقى في يد عبد الله بن الزبير سوى الحجاز، فجهز عبد الملك حملة بقيادة الحجاج للقضاء على دولته تماما. حصر الحجاج مكة المشرفة، وضيق الخناق على ابن الزبير المحتمي بالبيت، وكان أصحابه قد تفرقوا عنه وخذلوه، ولم يبقى سوى قلة صابرة لم تغن عنه شيئا، ولم تستطع الدفاع عن المدينة المقدسة التي يضربها الحجاج بالمنجنيق دون مراعاة لحرمتها وقداستها، حتى تهدمت بعض أجزاء من الكعبة، وانتهى القتال باستشهاد ابن الزبير والقضاء على دولته، وعودة الوحدة للأمة الإسلامية التي أصبحت في ذلك العام، أي في 73 للهجرة، الموافق ل 693 ميلادية، تدين بالطاعة لخليفة واحد وهو عبد الملك بن مروان. وكان من أثر هذا الظفر أن أسند الخليفة إلى الحجاج ولاية الحجاز مكافأة له على نجاحه، وكانت تضم مكة والمدينة والطائف، ثم أضاف إليه اليمن واليمامة، فكان عند حسن ظن الخليفة، وأظهر حزما وعزما في إدارته حتى تحسنت أحوال الحجاز، فأعاد بناء الكعبة، وبنى مسجد ابن سلمة بالمدينة المنورة، وحفر الآبار وشيد السدود. بعد أن أمضى الحجاج زهاء عامين واليا على الحجاز، نقله الخليفة واليا على العراق بعد وفاة أخيه بشر بن مروان، وكانت الأمور في العراق بالغة الفوضى والاضطراب، تحتاج إلى من يعيد الأمن والاستقرار ويسوس الناس على الجادة بعد أن تقاعسوا عن الخروج للجهاد وركنوا إلى الدعة والسكون، واشتدت معارضتهم للدولة، وازداد خطر الخوارج، وقويت شوكتهم بعد أن عجز الولاة عن كبح جماحهم. ولبى الحجاج أمر الخليفة وأسرع إلى الكوفة،
وفي أول لقاء معهم خطب في المسجد خطبة عاصفة أنذر فيها وتوعد المخالفين والخارجين على سلطان الخليفة والمتكاسلين عن الخروج لقتال الخوارج الأزارقة. وخطبة الحجاج هذه مشهورة متداولة في كتب التاريخ، ومما جاء فيها: يا أهل الكوفة، إني لأرى رؤوسا قد أينعت وحان قطافها، وإني لصاحبها، وإن أمير المؤمنين أطال الله بقاءه نثر كنانته أي جعبة السهام بين يديه، فعجم عيدانها أي اختبرها، فوجدني أمرها عودا وأصلبها مكسرا فرماكم بي، لأنكم طالما أوضعتم في الفتنة واضطجعتم في مراقد الضلالة، وإن أمير المؤمنين أمرني بإعطائكم أعطياتكم وأن أوجهكم لمحاربة عدوكم مع المهلب بن أبي صفرة، وإني أقسم بالله لا أجد رجلا تخلف بعد أخذ عطائه 3 أيام إلا ضربت عنقه. وأتبع الحجاج القول بالفعل ونفذ وعيده بقتل واحد ممن تقاعسوا عن الخروج للقتال. فلما رأى الناس ذلك تسارعوا نحو قائدهم المهلب لمحاربة الخوارج الأزارقة. ولما اطمأن الحجاج إلى استقرار الأوضاع في الكوفة ذهب إلى البصرة تسبقه شهرته في الحزم، وأخذ الناس بالشدة والصرامة، وخطب فيهم خطبة منذرة زلزلت قلوبهم، وحذرهم من التخلف عن الخروج مع المهلب، قائلا لهم: إني أنذر ثم لا أنظر، وأحذر ثم لا أعذر، وأتوعد ثم لا أعفو. ولم يكتف الحجاج بحشد الجيوش مع المهلب، بل خرج في أهل البصرة والكوفة إلى رشتقباد ليشد من أزر قائده المهلب ويساعده إن احتاج الأمر إلى مساعدة. ولكن حدث ما لم يكن في الحسبان، إذ حدثت حركة تمرد في صفوف الجيش، وتزعم الثورة رجل يدعى ابن الجارود بعد أن أعلن الحجاج عزمه على إنقاذ المحاربين من أهل العراق 100 درهم. ولكن الحجاج تمكن من إخماد الفتنة والقضاء على ابن الجارود وأصحابه. وما كاد الحجاج يقضي على فتنة الخوارج حتى شبت ثورة عارمة دامت 3 سنوات زعزعت استقرار الدولة وكادت تعصف بها، وكان يقودها عبد الرحمن بن الأشعث أحد رجالات الحجاج الذي أرسله على رأس حملة جرارة لإخضاع الأجزاء الشرقية من الدولة، وبخاصة سجستان لمحاربة ملكها زنبيل. وبعد أن حقق ابن الأشعث عددا من الانتصارات غره ذلك وأعلن العصيان وخلع طاعة الخليفة، وكان في نفسه عجب وخيلاء واعتداد كريه، وبدلا من أن يكمل المهمة المنوطة به عاد ثائرا على الدولة الأموية مدفوعا بطموحه الشخصي وتطلعه إلى الرئاسة والسلطان. ووجد في أهل العراق ميلا إلى الثورة والتمرد على الحجاج، فتلاقت الرغبتان في شخصه، وآزره عدد من كبار التابعين إن غروا بدعوته، مستحلين قتال الحجاج بسبب ما نسب إليه من أعمال وأفعال. وحالف النصر بن الأشعث في جولاته الأولى مع الحجاج، واضطرب أمر العراق وسقطت البصرة في أيدي الثوار، غير أن الحجاج نجح في أن يسترد أنفاسه، وجاء المدد من دمشق وواصل قتاله ضد ابن الأشعث، ودارت معارك طاحنة حسمها الحجاج لصالحه، وتمكن من سحق عدوه في معركة دير الجماجم سنة 83 من الهجرة والقضاء على فتنته. تطلع الحجاج بعد أن قطع دابر الفتنة وأحل الأمن والسلام إلى استئناف حركات الفتوحات الإسلامية التي توقفت بسبب الفتن والثورات التي غلت يد الدولة، وكان يأمل في أن يقوم الجيش الذي بعثه تحت قيادة ابن الأشعث بهذه المهمة. وكان جيشا عظيما أنفق في إعداده وتجهيزه أموالا طائلة حتى أطلق عليه جيش الطواويس، لكنه نكص على عقبيه وأعلن الثورة، واحتاج الحجاج إلى سنوات 3 حتى أخمد هذه الفتنة العمياء. ثم عاود الحجاج سياسة الفتح وأرسل الجيوش المتتابعة، واختار لها القادة الأكفاء مثل قتيبة بن مسلم الباهلي الذي ولاه الحجاج خراسان، وعاهد إليه بمواصلة الفتح وحركة الجهاد، فأبلى بلاء حسنا ونجح في فتح العديد من النواحي والممالك والمدن الحصينة مثل بلخ وبيكند وبخارى وشومان وكش والطالقان وخوارزم وكاشان وفرغانة والشاس وكاشغر الواقعة على حدود الصين المتاخمة لإقليم ما وراء النهر. وانتشر الإسلام في هذه المناطق
وأصبح كثير من مدنها مراكز هامة للحضارة الإسلامية مثل بخارى وسمرقند. وبعث الحجاج بابن عمه محمد بن القاسم الثقفي لفتح بلاد السند، وكان شابا صغيرا لا يتجاوز 20 من عمره، ولكنه كان قائدا عظيما موفور القدرة. نجح خلال فترة قصيرة لا تزيد عن 5 سنوات في أن يفتح مدن وادي السند، وكتب إلى الحجاج يستأذنه في فتح قنوج أعظم إمارات الهند التي كانت تمتد بين السند والبنغال، فأجابه إلى طلبه وشجعه على المضي. وكتب إليه أن سر فأنت أمير ما افتتحته. وكتب إلى قتيبة بن مسلم عامله على خراسان يقول له أيكما سبق إلى الصين فهو عامل عليها. وكان الحجاج يتابع سير حملات قادته، يوفر لها ما تحتاجه من مؤن وإمدادات، ولم يبخل على قادتها بالنصح والإرشاد حتى حققت هذه النتائج العظيمة، ووصلت رايات الإسلام إلى حدود الصين والهند. وفي الفترة التي قضاها الحجاج في ولايته على العراق قام بجهود إصلاحية عظيمة، ولم تشغله الفترة الأولى من ولايته عن القيام بها، وشملت هذه الإصلاحات النواحي الاجتماعية والصحية والإدارية وغيرها. فأمر بعدم النوح على الموتى في البيوت، وبقتل الكلاب الضالة، ومنع التبول أو التغوط في الأماكن العامة، ومنع بيع الخمور، وأمر بإهراق ما يوجد منها. وعندما قدم إلى العراق لم يكن لأنهاره جسور فأمر ببنائها، وأنشأ عدة صهاريج بالقرب من البصرة لتخزين مياه الأمطار وتجميعها لتوفير مياه الشرب لأهل المواسم والقوافل. وكان يأمر بحفر الآبار في المناطق المقطوعة لتوفير مياه الشرب للمسافرين. ومن أعماله الكبيرة بناء مدينة واسط بين الكوفة والبصرة، واختار لها مكانا مناسبا، وشرع في بنائها سنة 83 للهجرة، واستغرق بناؤها 3 سنوات، واتخذها مقرا للحكم. وكان الحجاج يدقق في اختيار ولاته وعماله، ويختارهم من ذوي القدرة والكفاءة، ويراقب أعمالهم، ويمنع تجاوزاتهم على الناس. وقد أسفرت سياسته الحازمة عن إقرار الأمن الداخلي والضرب على أيدي اللصوص وقطاع الطرق. ويذكر التاريخ للحجاج أنه ساعد في تعريب الدواوين، وفي الإصلاح النقدي للعملة، وضبط معيارها، وإصلاح حال الزراعة في العراق بحفر الأنهار والقنوات، وإحياء الأرض الزراعية، واهتم بالفلاحين وأقرضهم، ووفر لهم الحيوانات التي تقوم بمهمة الحرث، وذلك ليعينهم على الاستمرار في الزراعة. ومن أجل الأعمال التي تنسب إلى الحجاج اهتمامه بنقط حروف المصحف وإعجامه بوضع علامات الإعراب على كلماته، وذلك بعد أن انتشر التصحيف، فقام نصر بن عاصم بهذه المهمة العظيمة، ونسب إليه تجزئة القرآن، ووضع إشارات تدل على أن نصف القرآن وثلثه وربعه وخمسه، ورغب في أن يعتمد الناس على قراءة واحدة، وأخذ الناس بقراءة عثمان بن عفان وترك غيرها من القراءات، وكتب مصاحف عديدة موحدة وبعثها إلى الأمصار. اختلف المؤرخون القدماء والمحدثون في شخصية الحجاج بن يوسف بين مدح وذم وتأييد لسياسته ومعارضة لها، ولكن الحكم عليه دون دراسة عصره المشحون بالفتن والقلاقل ولجوء خصوم الدولة إلى السيف في التعبير عن معارضتهم لسياسته أمر محفوف بالمزالق، ويؤدي إلى نتيجة غير موضوعية بعيدة عن الأمانة والنزاهة. ولا يختلف أحد في أنه اتبع أسلوبا حازما مبالغا فيه، وأسرف في قتل الخارجين على الدولة، وهو الأمر الذي أدانه عليه أكثر المؤرخين. ولكن هذه السياسة هي التي أدت إلى استقرار الأمن في مناطق الفتن والقلاقل التي عجز الولاة من قبل عن التعامل معها. ويقف ابن كثير في مقدمة المؤرخين القدماء الذين حاولوا إنصاف الحجاج فيقول إن أعظم ما نقم على الحجاج وصح من أفعاله سفك الدماء، وكفى به عقوبة عند الله، وقد كان حريصا على الجهاد وفتح البلاد، وكانت فيه سماحة إعطاء المال لأهل القرآن، فكان يعطي على القرآن كثيرا، ولما مات لم يترك فيما قيل إلا 300 درهم. وقد وضعت دراسات تاريخية حديثة عن الحجاج، وبعضها كان أطروحات علمية حاولت إنصاف الحجاج وتقديم صورته الحقيقية التي طمس معالمها وملامحها ركام الروايات التاريخية الكثيرة. وتوفي الحجاج بمدينة واسط في 21 من رمضان سنة 95 للهجرة.
السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لمزيد من العطاء والتألق.